هم هيسخنوا. ايوه يعني اتوانا تحته يعني. ايه؟ هو هنا ده المخرج الخارجي، ده المخرج اللي بقول لك هنا لو انت جنب هنا هترجع تاني مش هنشوف. هو تقريبا دي كانوا واقفين ده احنا كنا ممكن جنة الرعاة في جانب
عليك يا حبيب الله. السلام عليكم يا رسول الله. السلام عليك يا حبيب يا رسول الله. الله كتب